السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي الطلاب، نتابع في سلسلة دروس علم الأحياء للثالث الثانوي العلمي معا في الدرس الرابع، وظائف الجهاز العصبي المركزي. سندرس وظائف الجهاز العصبي المركزي على مدى 3 دروس، أولها الدرس الرابع. أولا نتذكر الجهاز العصبي المركزي يقسم إلى دماغ ونخاع شوكي كما درسنا في الدرس الثاني. أما وظيفيا يقسم الجهاز العصبي المركزي إلى 3 مستويات وظيفية. المستوى الأول المستوى الدماغي العلوي أي القشري، ويشمل القشرة المخية. المستوى الدماغي السفلي ثانيا، ويشمل الدماغ المهادي وجذع الدماغ والمخيخ. الدماغ المهادي بأقسامه المهادين والوطاء، وجذع الدماغ بأقسامه الثلاث: البصلة، السيسائية، الحلبة الحلقية، والدماغ المتوسط، وأخيرا المخيخ. المستوى الثالث مستوى النخاع الشوكي. سندرس وظائف هذه المستويات. نبدأ أولا بالمستوى الدماغي العلوي، المستوى القشري. سندرس فيه وظائف القشرة المخية. ممكن التعرف على وظائف القشرة المخية، فقسمت إلى 3 مناطق وظيفية أو باحات. أولا الباحات الحسية، الباحات المحركة، والباحات الترابطية. نبدأ بالباحات الحسية. الباحات الحسية هي الباحات التي تصل إليها السيالات العصبية من مستقبلات الحس. فعندنا في القشرة المخية 5 باحات حسية حسب مستقبلات الحس. سندرس منها 3 باحات حسية. بشكل عام قبل أن نبدأ بدراسة الباحات الحسية ال3، الباحة الحسية أيا كانت تقسم إلى دائما أولية وثانوية. سندرس الباحة الحسية الجسمية، وهي المسؤولة عن الإحساسات الجلدية، أو نقول الإحساسات اللمسية لكامل الجسم، لذا سميت باحة حسية جسمية. حسب القاعدة تقسم إلى أولية وثانوية. على الشكل سندرس الموقع أولا. نتذكر في الدرس الثاني أيضا قلنا أن القشرة المخية تقسم بواسطة 3 شقوق إلى 4 فصوص. الشقوق ال3: شق رولاندو، شق سيلفيوس، الشق الخلفي أو القائم، والفصوص: الفص الجبهي، الجداري، الفص الصدغي، والفص القفوي. نعود للباحة الحسية الجسمية. قلنا تقسم إلى أولية وثانوية. نحدد موقع الأولية وموقع الثانوية. على الشكل الباحة الحسية الجسمية الأولية تقع في الفص الجداري خلف شق رولاندو، خلف شق رولاندو. الثانوية تقع خلف الباحة الحسية الجسمية الأولية. وظيفة الباحة الحسية الجسمية الأولية يتم فيها الإحساس الجسمي. الثانوية إدراك المحسوس أو الإدراك الحسي الجسمي، حيث تمكن الشخص من التعرف إلى ما يلمس. الأولية يتم فيها الإحساس، الثانوية الإدراك. مفهوم الإدراك أي التعرف إلى ماهية الأشياء التي نلمسها. لذلك تخريب الأولية ينتج عنه استئصال أو تخريب الأولية، خدر في الجهة المعاكسة لجهة التخريب أو الاستئصال. في الجهة المعاكسة بسبب وجود التصالب الحسي، أي أن الألياف اللمسية أو الحسية اللمسية التي تأتي من مستقبلات الحس في الجلد من الجهة اليسرى تصعد إلى الجهة اليمنى في نصف الكرة المخية المعاكس، والعكس صحيح، أي من اليمنى إلى اليسرى. فعند حدوث التخريب مثلا في نصف الكرة المخية الأيمن يحدث الخدر في الجهة اليسرى من الجسم، وهكذا بالعكس، العكس بالعكس. الثانوية وظيفتها قلنا الإدراك الحسي الجسمي، أي التعرف إلى ماهية ما نلمس. تخريبها الآن لا يحدث خدر، إنما يصبح المصاب عاجزا عن إدراك ماهية ما يلمس، حالة نسميها بالعمى اللمسي. العمى هنا انتبه بالهي وليس بالألف المقصورة. إذا كتبنا العمى بالألف المقصورة أي فقدان البصر، وهذا خطأ. العمى اللمسي أي أن المصاب لا يعاني من الخدر، يصبح عاجزا عن إدراك ماهية ما يلمس. ملاحظة أخيرة في الباحة الحسية الجسمية:
نلاحظ أن الباحة الحسية الجسمية الممتدة خلف شق رولاندو تقسم إلى باحات أصغر، كل باحة مسؤولة عن قطاع من الجسم حسيا، أي أن السيالات تصعد من هذا القطاع إلى هذا الجزء من الباحة. لو لاحظنا امتداد هذه الباحات والقطاعات المسؤولة عنها نجد أن هذا الامتداد مسؤول عن الوجه واللسان، وهذا الامتداد مسؤول عن اليد، ثم الجذع والطرف السفلي. من خلال دراسة امتدادات الباحات القشرية الحسية نلاحظ أن امتداد الباحة القشرية الحسية الموافق لقطاع من الجسم لا يعتمد على مساحة القطاع، إنما يعتمد على درجة حساسيته، لأن الوجه واليد من خلال دراسة هذه الامتدادات تشغل امتداد واسع على الباحة القشرية الحسية، الوجه واللسان واليد، مع أن مساحتها أو امتدادها صغير في الجسم. أما الجذع والطرف السفلي اللي هن أكبر مساحة من الوجه واليد شغلت قسم ضيق أو قسم صغير من الباحات القشرية الحسية، لذلك يشغل اللسان والوجه واليد باحات واسعة نسبيا من الباحة القشرية الحسية. علل ما هو السبب، ما هو التفسير؟ نقول لأن درجة حساسيتها عالية، أي درجة حساسية اللسان والوجه واليد حساسية عالية، لذا شغلت هذه المساحات الواسعة. ننتقل للباحة البصرية. الباحة البصرية حسب القاعدة أيضا تقسم إلى أولية وثانوية، وأي باحة حسية قلنا تقسم لأولية وثانوية. أولا نحدد موقع الباحة البصرية. تقع الباحة البصرية في الفصين القفويين، وقلنا تقسم إلى أولية وثانوية. الأولية تصل إليها السيالات العصبية الإبصارية مباشرة من العينين. هنا كل باحة بصرية أولية في نصف كرة مخية يأتيها سيالات من العينين بسبب التصالب الجزئي، والذي سندرسه في الدرس القادم. فيصل لكل باحة بصرية سيالات عصبية إبصارية من العينين مباشرة. أما الثانوية فوظيفتها الإدراك البصري. دائما وظيفة الباحة الحسية الثانوية الإدراك، فهنا باحة بصرية نقول إدراك بصري. وفهمنا مفهوم الإدراك، أي أنها الإدراك التعرف إلى ما نرى. الأولية تمكننا من الرؤية، الثانوية تمكننا من التعرف إلى ما نرى، معرفة ماهية الصور وتحليل المعاني الإبصارية وغير ذلك، كله نسميه الإدراك البصري. أن تخريب الأولية، أو يجب أن نقول تخريب ثنائي الجانب، أي تخريب الباحة البصرية الأولية في نصفي الكرة المخية، ينتج فقدان البصر. أما تخريب الثانوية المريض لا يعاني من فقدان البصر، أي يرى الأشياء ولكن لا يفهم ماهيتها، أي يصبح عاجزا عن إدراك ماهية ما يرى. أيضا حالة نسميها العمى أيضا بالهي البصري. العمى البصري، أعيد، المريض يرى الأشياء ولكن لا يفهم ماهيتها، عاجز عن إدراك ماهية ما يرى. الباحة السمعية قياسا بالبصرية والحسية الجسمية أيضا تقسم إلى أولية وثانوية. أولا موقع الباحة السمعية قبل البدء بدراسة الأولية والثانوية تقع في الفصين على الشكل الصدغيين، في الفصين الصدغيين. الأولية أيضا تصل إليها السيالات العصبية السمعية من الأذنين، وتخريبها يسبب الصمم أي فقدان السمع. أما الثانوية أيضا وظيفتها الإدراك السمعي، أي معرفة الأصوات المسموعة أو إدراك ماهية الأصوات المسموعة وتمييزها. تخريبها أيضا ينتج عنه العمى السمعي، أي أن المريض يسمع الأصوات بشكل جيد ولكن لا يفهم ماذا يسمع، أو يمكن أن نقول ينتج عن تخريب الباحة السمعية الثانوية العمى السمعي. وهكذا ننتهي من دراسة الباحات الحسية، لننتقل بعدها إلى الباحات المحركة. الباحات المحركة على الشكل، أولا تقع الباحات المحركة أمام شق رولاندو كما هو واضح، وتشغل الثلث الخلفي من الفصين الجبهيين. تشغل الثلث الخلفي، هذا الثلث الأمامي، الثلث الأوسط، الثلث الخلفي من الفصين الجبهيين. وتقسم أيضا إلى أولية وثانوية. الأولية كما هو واضح على الشكل تقع أمام شق رولاندو مباشرة. الثانوية تقع أمام الباحة المحركة الأولية. نعود للأولية.
الأولية هي باحة محركة، يصدر عنها أوامر حركية إلى العضلات الإرادية للتقلص أو الاسترخاء مما ينتج عنه الحركة. فتخريب الأولية أو استئصالها ينتج شلل مجموعة من العضلات أيضا في الجهة المعاكسة لجهة التخريب أو الاستئصال بسبب التصالب الحركي أيضا. أما الثانوية التي تقع أمام الباحة المحركة الأولية، وظيفتها تقوم هذه الباحة بتنسيق التقلصات العضلية وتوجيهها نحو حركة هادفة ما يسمى بالاتساق. الاتساق يعني تنسيق التقلصات العضلية وتوجيهها نحو حركة هادفة، وهي وظيفة الباحة المحركة الثانوية. أيضا من دراسة الباحة المحركة الثانوية نجد أن هذه الباحة الممتدة أمام شق رولاندو مباشرة مسؤولة عن كامل العضلات في الجهة المعاكسة من الجسم، فأيضا مقسمة إلى باحات محركة صغيرة. هذه الباحات المحركة كل باحة محركة مسؤولة عن مجموعة من عضلات الجسم. نلاحظ تمتد هذه الباحات المحركة على نفس امتدادات الباحات الحسية المقابلة لها تقريبا. يعني هذه الباحة مسؤولة عن حركات الوجه واللسان أو عضلات الوجه واللسان، هذه الباحة مسؤولة عن حركات اليد ثم الجذع في الطرف السفلي. أيضا من ملاحظة هذه الامتدادات نجد أن الوجه واليد تشغل باحات واسعة نسبيا من الباحة القشرية المحركة، أو تشغل أكثر من نصف الباحة المحركة. السبب أيضا هنا امتداد المركز المسيطر على حركة معينة لا يعتمد على كتلة العضلات المشاركة في الحركة، إنما يعتمد على دقة الحركات أو الدقة والمهارة اللازمة لإنجاز هذه الحركة. من هنا شغل الوجه واليد باحات واسعة نسبيا من الباحة القشرية المحركة، فنقول يشغل الوجه واليد باحات واسعة نسبيا من الباحة القشرية المحركة. السبب علل، نقول لأن حركتها تحتاج إلى مهارة عالية. أخيرا ننتقل للنوع الثالث والأخير من الباحات الموجودة في القشرة المخية، وهي الباحات الترابطية. الباحات الترابطية كما نجد على الشكل، الباحات الحسية شغلت جزء من الفص الجداري وجزء من الفص القفوي وجزء من الفص الصدغي. أما بقي من هذه الفصوص الثلاث يشكل الباحة الترابطية الجدارية القفوية الصدغية، جاءت تسميتها من موقعها. الباحة الثانية الباحة الترابطية أمام الجبهية، أيضا تشكل الجزء الباقي من الفص الجبهي غير الباحات المحركة. وأخيرا باحة الترابط الحافية. نبدأ بالباحة الأولى، الباحة الترابطية الجدارية القفوية الصدغية. الملاحظة أنه يحيط بهذه الباحة الباحات الحسية، فوظيفتها هذه الباحة تعمل على إدراك معاني السيالات القادمة من الباحات الحسية المحيطة بها. الباحات الحسية ترسل سيالات عصبية لهذه الباحة، فتعمل على إدراك معاني هذه السيالات. تحوي هذه الباحة باحة صغيرة تسمى باحة فيرينكا أو باحة الإدراك اللغوي والذكاء، وهي تهتم بالوظائف الفكرية عالية المستوى. الباحة الثانية الباحة الترابطية أمام الجبهية. هذه الباحة على الشكل تشغل القسم الباقي من الفص الجبهي غير القسم الذي شغلته الباحات المحركة. هذه الباحة تعمل مع القشرة المحركة لإنجاز أنماط معقدة متتالية من الحركات، كما أنها ضرورية لاستحداث الأفكار المجردة والمحاكمة العقلية. أيضا تضم باحة صغيرة تسمى باحة بروكا، وهي تعمل بترابط وثيق مع باحة فيرينكا وتؤمن الدارة العصبية لتشكيل الكلمة. الباحة الترابطية الأخيرة هي باحة الترابط الحافية، كما هو واضح على الشكل. هذه الباحة تشغل أو تقع في القطب الأمامي للفصين الصدغيين والأجزاء البطنية للفصين الجبهيين، ولها علاقة بالسلوك والانفعالات والدوافع على التعلم. وهكذا أعزائي الطلاب ننهي درسنا الرابع في الكتابة ووظائف الجهاز العصبي المركزي، وسنتابع في وظائف الجهاز العصبي المركزي الدرس القادم إن شاء الله في درسنا الخامس. ممكن
أن نحل بسرعة أسئلة الدرس الرابع. السؤال الأول: اختر الإجابة الصحيحة لكل مما يأتي. باحة الإدراك اللغوي والذكاء هي باحة بروكا، الباحة أمام الجبهية، باحة فيرينكا، مركز النطق. نقول الإدراك اللغوي والذكاء هي باحة فيرينكا. 2. تقع الباحة المحركة الأولية أمام شق رولاندو مباشرة، خلف شق رولاندو، في الفص الجداري أم في الفص القفوي؟ نقول أمام شق رولاندو مباشرة. ثانيا: ماذا ينتج في الحالات الآتية؟ 1. استئصال جزء من الباحة المحركة الأولية لنصف كرة مخية يمنى. ننتبه هنا، حدد نصف الكرة المخية المخرب فيها هذه الباحة. نقول شلل مجموعة من العضلات وفي الجهة اليسرى من الجسم. 2. إزالة الباحة الحسية الأولية البصرية في نصفي الكرة المخية. قلنا الأولية فقدان البصر. 3. تخريب الباحة السمعية الثانوية، إما نقول العمى اللمسي أو نقول يصبح المصاب عاجزا عن إدراك ماهية ما يلمس. ثالثا سؤال تفكير ناقد: ما الأذية التي تعرض لها كل من الشخصين الآتيين؟ الشخص الأول يسمع محدثه بشكل جيد لكنه عاجز عن إدراك ماهية ما يسمع، هذه الحالة التي سميناها العمى السمعي. السؤال: ما الأذية التي تعرض لها هذا الشخص؟ نقول تخريب أو أذية في الباحة الحسية السمعية الثانوية. الثاني، الشخص الثاني يرى الأشياء لكن لا يفهم ماهيتها، أيضا تعرض لأذية أو تخريب في الباحة البصرية الثانوية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.